وسهلا البنات، كيف دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفونا في هذا الفيديو. عرفتوني بلا شك البنات فين كاينه اليوم. انا عند رميساء مود، المحل اللي كيدير ضجه تبارك الله ما شاء الله في الموديلات اللي كتجيب، لا في الالوان لا في الطرزه لا في الثوب لا في كل شيء، والاكيد في الثمن البنات. واليوم الجديد وتحت الطلب ديالكم انتم اللي قلتوا لها بغينا شي حاجة جليلبات وقفيطنات اللي هكا تيكونوا مبردين وديال الصيف وشي حاجة زوينة وموردين، يعني بغيتوا موديلات اخرين بالنسبة للناس اللي تقداو الموديلات اللي كنجيب لكم دائما. واليوم على بركة الله كنقول لكم البنات العنوان دائما، ودابا حيت ما عنديش البنات الطوموبيل كنبغي ديما نعطيكم النعت من الشارع باش تجيو نيشان، ولكن الناس اللي كيبغيو يجيو راه كيتواصلوا مع اختي نوال، يصيفط لكم localisation يتنعت لكم مباشرة. حنا البنات كنتواجدوا في الدار البيضاء في الحي الحسني سعد الخير، اقامه بنات هنا ال résidence سميتها سعد الخير، والقصريه سميتها مركب الهلال، راها معروفة اختي رميساء وغنيه عن التعريف في القصريه هنايا. اي واحد كتسولها غيجيبها لكم نيشان البنات. نتمنى يكون النعت باين، ولا لقيت كيفاش ندير البنات نصور لكم النعت ان شاء الله، علاش لا. اول حاجة واليوم البنات راه ما غتصدقوش الثمن، شي حاجة اللي زوينة ما شاء الله. شوفوا لي هذا القفطان هذا كيفاش كيجي تبارك الله، شوف كيجي البنات طويل، يعني اللي انا فنات فيا متر 66 شفتوا، واللي طول مني راه غادا تجي هي هذيك، شوفوا تبارك الله، واللي قصير راه غتنقصوا البنات في الطول. شوفوا كيفاش كيجي هذا البنات الثوب حتى هو على الضمانة ديال المحل البنات، صبن ورد ما كيشربش. شوفوا كيفاش كيجي، سمحوا لي البنات شوفوا لي وريتكم الطولة ديالو. كيجي البنات نص السوق بالرانده، شوفوا لي الرانده اللي فيه كي دايرة، وفي الكميمات، يعني البنات ما خرجناش لكم من الموديلات اللي كدير قبل. شوفوا لي الثوق حتى هو داير بالرانده، الثوب خفيف مبرد وخيط وصبن ورد ما غيشربش لك، حيت هادو مصبنين البنات عادة مفصلين ومخيطين، والثمن ما غتصدقوش. غنوريكم الالوان باش تشوفوهم بعدا حيت غنصدمكم بنات بالثمن. شوفوا لي ما شاء الله اللوينات اللي فيه، كاينه بنات الرانده وكاين الكروشي في هذا الموديل. دابا هذا الموديل بنات فيه الكروشي، شوفوا كيفاش كيجي، سكرينيو اللون اللي عجبكم. والتوصيل البنات دائما كنقول لكم داخل كازا وخارج كازا، ولو كتسولوني انا كنبقى نقول لكم عافاكم البنات حاولوا تبقاوش دوزوا الفيديو باش تسمعوا يعني المعلومات كاملة، باش حتى حاجة ما تبقى عندكم فيها الشك. هذه راه راندا، شوفوا لي اللون البنات، قفيطنات فنين ضرب الراندا، هذه حتى هو راندا، يعني اللي بغات الراندا واللي بغات الكروشي. شوفوا لي اللوينات، شوفوا لي الراندا كيفاش غاده والكميمات ديالو. المهم انا البنات كيجيوني بين وبين ماكم ما trois quarts، يعني ديال الشقا وديال تكوني مرتاحة فيه. هذا بالكروشيه البنات، شوفوا لي اللوينات مفتوحين مبهجين، والثمن اكيد غيصدمكم. ثمن البنات غير 120 درهم. شوفوا لي قفطان بالراندا، عفوا البنات ثمن 130 درهم. سكرينيوهم، فانا راه شفت الموديلات راه دخت 130 درهم البنات. شوفوا هذا راه بالراندا، وكيجيو فيهم القياسات حتى ل 33 في الربع. سارعوا سكرينيو بنات الموديلات. وكاين هادو حتى هما، شوفوا ليا كنت غنساق تبارك الله، راه عرفتي اللوينات والشكيلات فنين ما شاء الله. شوفوا لي اللوان ديال الزواقه، هادو تما بالكروشي كيجيو النص. وعاد البنات غنوريكم اللي مهتمين، راه كاينين جليلبات حتى هما تقريبا نفس الخدمة، يعني اللي كتبغي الجلابات الخيط وطلبتوها ليها راه صوباتها لكم البنات. والناس اللي تبارك الله دائما كتواصلوا معنا بانوا في التعاليق اللي خداو القفيطنات وكيفاش كيجيوكم، وراكم مشكورين كاملين. حتى التعاليق البنات كاملين في الفيديو اللي فات عجبوني ونالوا استحسانكم. شوفوا لي ما شاء الله، وندوز لكم دابا الموديل الموالي، بقاو معايا بنات. شوفوا معايا غنبدا لكم في الموديل اللي كينال استحسانكم وكيجي فيه العدد وما كيبقاش، ولكن البنات سارعوا عافاكم، راه ملي كنلوحوا الفيديو راه une fois يومين 3 ايام ال maximum ما كتبقاش السلعة ولو تيكون العدد. راه غندير لكم جولة بنات في المحل نوريكم السلعة ما شاء الله، ولكن راه تبارك الله تيكون طلب بزاف، و surtout الناس الجملة ما شاء الله راه كياخذوا عاودوا يتقداو. وغير صبروا شوية البنات، لما جاوبكمش في الاول راه غير كيكون الضغط البنات مع من ورا الفيديو. شوفوا لي هذا الموديل، شوفوا لي الطريزه كيفاش كيجي. هادو البنات هما اللي كندير لكم في الاول، كيجي بحال الفستان ما فيش الراندا لتحت، كيجي بحال هكا بالكروشي وكيجي مطلوق ما شاء الله. الثوب البنات زوين، صبن ورد على ضمانه المحل، جي وقيسي وشوفي الثوب شي حاجة اللي زوينة. وكيجي بنات évasé، يعني عندنا les hanches راه كيجيو من هنا تبارك الله وافين من التحت. سكرينوا البنات الموديل اللي عجبكم، حيت الرشمات غزالين، كلشي تبارك الله كيبان مشابه. شوفوا لي البنات اللوينات، شوفوا لي الغوج في هاد الوريدات بالخضر، لوينات فنيين ما شاء الله. شوفوا لي نوريكم كلشي. شوفوا لي البنات هاد الموف فيه ال pistache كيجي زوين. شوفوا ما شاء الله هاد الخضيضر هذا، اللوينات كلهم زوينين، مكانش نلبسهم ليكم. ديروا ال screen الناس اللي في كازا وخارج كازا غتوصلكم حتى للدار وحتى الناس الجاليه. وبالنسبة للناس راه وقع واحد المشكل في الفيديو اللي فات، الدفع عند الاستلام. تبارك الله كان البنات الفيديو دار ضجه ووصلت الناس السلعة كيعيطوا بغينا واحد، بغينا 5، بغينا 10، وكيجمعوها لكم وكيصيفطوها لكم. مني كيعيطوا كاين اللي ما كيجاوبش، كاين اللي طفى التليفون وحشومه، وناس اخرين كيتسناو يعني كتسناو ان السلعة الناس باغيينها وما لقاوهاش. شو البنات قلت لكم تبارك الله راه ملي كيكون هكا المعاملة كتصيفطها لكم كتقول لها تجي نخلصوها، ولكن حشومه والله الناس كانوا واقفين على السلعة وما لقاوهاش. دابا البنات اللي بغات شي حاجة تصيفط الفلوس عاد كتوصل السلعة ديالها باش ما نطيحوش عاوتاني في المشاكل. وتبارك الله المحل هو راه باين، اللي بغات شي حاجة غتجي المحل، وبلا محل تبارك الله راه كاينه المصداقية البنات، وراه كاع الناس اللي كيصيفطوا فلوسهم راه كتوصل سلعتهم في الوقت والحمد لله. شوفوا لي مازال فيه اللوينات و les tailles البنات راه فيهم 30 32 من small medium حتى لل double XL. شوفوا لي الموف حتى هو رشيمات فنين واللوينات غزالين. شوفوا لي ال noir، شو هذا البنات بال bordeaux وال bronze، وهذا بالخضيضر والبرونز. شو يعني اللي راه جاويه تاخذ هذا واللي وداديه تاخذ هذا، كلشي يلبس وحنا مغاربة البنات. شوف ما شاء الله تبارك الله، شوف كيجيو الكميمات ديالها حتى هما بالطرزه وكيجيو هكا بالكروشي، والثمن ديالهم البنات غير 150 درهم. هادو بالطرز 150 درهم. سارعوا سكرينوا الموديل وندوز لكم دابا الموديل الموالي، بقاو معايا بنات. شوفوا لي هاد الطرزه اخرى في الموديل ديال 150 درهم. البنات غنوريكم اللوينات ديال هاد الطرزه، وباقيين البنات ورايا طريزات وموديلات. اللي بغات تسول على شي حاجة تدوي مع appel vidéo ولا تجي للمحل، حيت غيجي الفيديو طويل بزاف. شوفوا لي كيجي الطوق داير، شوفوا لي الرشمه ثاني عامرة كتجي، وشوفوا لي كميمات كيفاش كيجي. وهذا كيجي 3 كار ديال الشقة ديال الدار مبرد، لا جا عندك شي حد انيق البنات. شوفوا لي اللوينات اللي فيه، هاد اللوين غزال. شوفوا لي الخضر هذا مفتوح، شوفوا لي هذا اللون اللي ما عنده سميه، لون الغيس ولا لون الترابي اللي شديتو في ديك النهار البنات. شوفوا لي الوريدات فيه الالوان، وشوفوا لي هذا تبارك الله هذا الموطاغ غادي للخزي. شوفوا لي الرشمه واللوان كيفاش جايين. وهذا البنات هاد الزواقه هي اللي بقات شو في هذا اللون. les tailles البنات من ال médium حتى ال double XL وغير 150 درهم. وغندوز لكم موديلات اخرى، بقاو معايا بنات. شوفوا معايا طريزه اخرى، وهذا اللون البنات هذا ال cache foncé حتى هو كيعجبكم، ومن الالوان البنات اللي كيعجبوني ما ضايعينش، اللون زوين وانيق. شوفوا لي الكميمات كي كيجيو، شوفوا لي تبارك الله في ال bleu ciel وبالراندا حتى هوايا نفس الفصاله البنات كاملين، واللوينات والرشيمات مختلفين. شوفوا تبارك الله بالالوان كيفاش كيجيو، هذه داخل فيها ال bordeaux وال beige. هاد اللوان البنات فنين كاملين ما شاء الله كيجيو زوينين. شوفوا لي عزلوا البنات الرشيمه اللي عجباتكم، راه تقريبا كانوا بحال بحال، ولكن البنات راه كاين الاختلاف في اللون. شوفوا لي هذا حتى هو فيها ال bleu ciel. شوفوا هذه البنات فنه الطريزه ديالها عاوتاني مختلفة. شوفوا لي داخل فيها الشيبي والفوشيا وهذا اللون هذا المهم كاشير البنات ال foncé وهذا المفتوح. عزلوا اللوينات اللي بغيتو سكرينيهم وندوزو دابا اللون اخر، بقاو معايا البنات. شوفوا لي رشمه اخرى ولون اخر مبهج ما شاء الله، لوينات فنين لونين السيك في لون البنات. شوفوا لي ما شاء الله كيفاش كيجي، شوفوا لي الطرز كيفاش داير ما شاء الله، راه bombe البنات، راه عامر كيجي غزال وبالحجر وبالراندا. وهادو البنات 200 درهم، هادو اللي بالراندا 200 درهم. هانتوما غتكونوا ولفتوا على الاثمنه ديال رميساء مود، واخا كلشي تزاد، كلشي كيتزاد. وحنا دابا تبارك الله ما شاء الله راه غادي العامين باش كندير معكم هذا الفيديو وما زادتش عليكم اختي رميساء. شوفوا لي ما شاء الله اللوينات والتشكيله كيفاش دايرة، طرزه فن. شوفوا لي اليد، شوفوا لي بنات الطريزه ما شاء الله بال saumon والصفر والبرونز. هادو تا هما البنات كلهم 200 درهم. كاين اللي بالعقيق وكاين اللي هابطة راندا simple. شوفوا لي البنات، انا غنوريكم هاد الخضر كلنا رشمه باللوينات. شوفوا لي تبارك الله الطريزه، وشوفوا لي الرانده كيفاش غاده، كل لون والرشمه اللي فيه. رشيمات مبدلين ولكن راه نفس الخضر. اللي عشاق الاخضر تعزل الرشيمه اللي بغات. البنات حتى هو شوفوا لي الكمام كيفاش كيجيو تماما، وتا هما فيهم البنات les tailles كاملين، غير تواصلوا معاها فيهم les tailles. وساريو على البنات، كمية محدودة والثمن 200 درهم. هذا الموديل هذا الخضيضر. غندوز لكم واحد اللون كيحمقوا معايا البنات. شوفوا لي عاوتاني هذا اللون روعه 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 لعشاق ال gris. شوفوا لي بنات لون الدرهم، شي حاجة فنه بهذا الازرق الملكي. شوفوا مع الفولار جات كتحمق اللبيسه. وهذا راه كبير عليا البنات، راه 32، ولكن باش تعرفوا بلي كاينين المقاسات ديالكم خصوصا الدويديبات. شوفوا لي البنات الرشيمه الرانده، شوفوا لي الضرس كيفاش غادي الرانده وغادي مع العنق وهابطه البنات هكا السليته نص سوق هذه بالرانده. شوفوا لي بنات هاد الزواقه. وهادو غنوريكم طريزات مختلفين بال gris، اللي بغات ال gris هكا خفيف داخلين فيه اللوان بالرانده. شوفوا لي فيه حتى الطريزه في الظهر، يعني اللي عشاق هاد اللون كل وحيده والرشيمه ديالها. هذه حتى هي رشمه اخرى، هذه راه قريبه لهذا البنات، غير هذه فيها اللوان مفتوحين كتجي زوينة. وهذا الرشمه هذا البنات تقريبا هي لابسه انا غنوريكم اللوينات اللي فيها. المهم فيها هاد ال gris هذا، شوفوا كيفاش كيجي، فيها هاد البوردو يعني نفس الطريزه البنات. شوفوا لي البوردو كيجي غزال ما شاء الله بالرانده حتى هو. وفيها هاد الكريمي كيجي زوين، شو الرانده كيفاش نازله. وهادشي كل البنات راه كنوريكم في الكميمات ودايره في السوق. وفيها هاد اللون هذا، هاد الشويبي كيجي غزال. سكرينو اللون اللي بغيتو وندوز لكم اللون اخر البنات. شوفوا لي هاد اللون حتى هو، هاد ال vert eau كيحمق، لون خفيف وزوين ومبرد البنات. الشوفه ديالو شوفوا تبارك الله بالموف، وداخل فيها هاد الصفيفر بناني بارد. شوفوا درت معاه هاد الزيف، جات اللبيسه مفتوحة فنه. شوفوا كيفاش كيجي سكريني حتى هو، وفيه حتى هو الرشمات البنات بالاشكال والانواع. انا نوريكم هاد ال vert eau الرشيمات اللي فيه واللوينات اللي داخلين. شوفوا كيفاش كيجي. وهذا كيجي البنات الكتف كله هابط بهاد الرشيمه. سكرينو البنات الرشيمات راه ما شاء الله راه الخيال. راه كنصور لكم البنات راه كنحيروا اش من لون غنعزل لكم. شوفوا تبارك الله هذا داخل فيه ال mauve foncé وال mauve خفيف. شوفوا لي هذا حتى هو داخله فيه هاد ال rose bébé وال mauve. هادو كلهم البنات في هاد ال vert eau زوين. هذا شوية foncé عليه، شو حتى هو غزال. شوف الرشمه هذا البنات اللي دار الضجة ولقات اقبال وعجباتكم في اللوينات. فهاد الرشيمه هذه حتى هي ما شاء الله سكرينيوهم. ومرحبا بكم معايا. هاد الموديل جلابه deux pièces البنات، شي حاجة top ما شاء الله كتحمق، اللوينات فيها فنين. انا لبست لكم البنات ال noir مع الغوج. هانتوما القفطان لتحت راه كل حاجة بوحدها البنات، راه ما ملاصقينش. شوفوا لي القفطان، يعني تحيدي الجلابه وتستافدي من القفطان بوحديته، ونفس الثوب بجوج من البنات في الكريب. والجلابه جات simple وجا ال col ديالها هكا هابط، والقفيطين لتحت شوفوا كيجي الكم ديالو خارج على الجلابه، وكيجي هكا الطوق داير خارج من تحت القب كيبان زوين. وهذا الموديل البنات راه كان شحال هادي ورجعوا ليه دابا. والقفطان تحت راه جا طويل على الجلابه، الفصاله ديالها فنه كتجي البنات مخزنيه. شوفوا كي كتجي في اللبسه، وفيها اللوينات فنين و les tailles من ال médium حتى ال double XL وال double كتلبس البنات. فيها هذا اللون هذا اللي لابسه انا، وشوفوا لي ما شاء الله هذا ال rose bébé بال vert eau. شو الجلابه، يعني الجلابه في ال noir والقميص في ال rose bébé، والطرزه كتبان لك من هنا بحال هكا في ال vert eau والكميمات. سكريني واللوينات اللي عجبوكم. شوفوا لي بنات bleu ciel بال bleu marine، الجلابه bleu marine والقفطان الشويبي. شوفوا لي البنات ال bleu roi الازرق الملكي والقفطان في الفوشيا. لوينات فيها فنين. وكاين البنات هذا ال gris هذا كيجي غزال، gris marron واحد اللون زوين البنات. شوفوا لي القفطان بال rose flashy، يعني هذا اللون كيبغيو البنوتات. وهذا اللون البنات هذا الكريمي خطير، ال beige بال bordeaux، قفطان والبوردو والخياطه بالبيج. واخر لون هو هذا البنات كاشيري بارد بالازرق bleu roi. شفتوا معايا كيفاش كتجي. وكاينه البنات هذا اللون هذا نفس اللون تقريبا اللي في هذا ال gris اللي قلت لكم كاين مع. داك اللون الاخر الفوشيا، كاين في ال saumon. هانتوما هذا في الفوشيا وهذا في ال saumon، نفس اللون. عرفتي البنات كيجي فن في اللبسه، غزالين، سكرينيوهم. والثمن البنات جلابه deux pièces بالقفطان الحضارية، هذه ديال الحضور، ما غتيقوش البنات، ماشي 500 وماشي 400 وماشي 350، 300 درهم لبيسه deux pièces واعرة. انا بعدا حمقتني، ما خلاتش ليا العقل. هادو البنات راك كناخذهم بالثمن فاش كنا كنلقاوهم موجودين، والحمد لله دابا اثمنه مناسبة. بقاو معايا نوريكم موديل موالي. بنات شوفوا معايا هاد الجلابه حتى هي موديل غزال، الثوب ديالهم البنات روعه، رطيطبين ديال الكريب، كتيفه طايحين. المهم البنات كل واحد وشنو كيبغي، ولكن الاغلبية كيحماقوا على الفصاله المخزنيه. ورميساء موضره ديما البنات كتجيب لكم ال évasé والمخزاني وكترضي جميع الاذواق. ومرحبا بكم كاملين ناس كازا، جيو المحل وقيسوا وشوفوا. ومرحبا بكم كاملين اختي نوال ونورا حتى هي البنات راه كدير لكم خاطر، بانوا في التعاليق. الناس اللي كنتلاقى بكم في المحل الله يعمرها دار، كتجيو ما شاء الله البنات، راه المعاملة هي كل شيء. ومرحبا بكم. شوفوا لي ما شاء الله الكميمات، الزواقه كيفاش كتجي. هذا البنات هذا الازرق الملكي مخيط بهذا ال rose وداخل فيه شوية ديال الصم. والثمن البنات ديال هذا الموديل 220 درهم عوض 250. جليل بهاد العيد هادشي بال داركم، شي حاجة غزاله وزوينه. كاين البنات هذا اللون هذا، وفيها هاد ال vert eau مخيط بهاد ال bleu pétrole، وفيها البنات هاد الفوشيا مخيط بال rose، وفيها هاد الموف هذا مخيط بالموف بارد. سكرينو اللون اللي عجبكم بنات. ما كرهتش نلبس لكم كلشي، ولكن الفيديو غيجي طويل بزاف. شوفوا لي البنات هاد ال rose هذا بال bleu pétrole، وهذا الخضر بال rose bébé. والثمن 220 درهم، توصل داخل كازا وخارج كازا. وندوز لكم موديل مولي، بقاو معايا بنات. شوفوا لي هذا الموديل كيحمق ما شاء الله. شوفوا الموديل فن، كميمات البنات كتجي طريزه غزاله. شوفوا البنات طريزه ديالها simple، الثوب ديال البنات طيح، الثوب ديال العبايات. كنجيكم البنات من الاخر بالنسبة للناس اللي خارج كازا وخارج المغرب. الثوب رطب البنات، الكريب ديال العبايات هو هذا. شوفوا لي كيفاش كتجي، والرشيمه فيها البنات في اللون وداخل فيها هاد ال blanc cassé. شوفوا كي كتجي ما شاء الله، كتجي البنات طايحة، الموديل ديالها زوين، وفيها حتى هي les tailles من ال médium حتى لل double XL، وكتلبس البنات حيت مخزنيه. فهاد اللون ال blanc cassé اللي لابسه انا، وفيها البنات الازرق الملكي سكرينيو، وفيها ال pistache ما شاء الله، هاد الخضيضر هذا زوين، وفيها الفوشيا. شو لوينات البنات صيفيين، فغير هاد 4 الالوان. ومرحبا بكم، سكرينو اللون اللي عجبكم. والثمن 220 درهم عوض 250. وندوزو لكم موديل اخر، بقاو معانا. والبنات شوفوا معنا هذا الموديل ما شاء الله كيفاش داير. شوفوا لي هذا تحت الطلب ديالكم البنات، ودارتهم لكم اختي رميساء. شوفوا هادو البنات راه غتلقاوهم غير عندها، والثوب على ضمانتها، ضمانه المحل ما كيشربش، يعني باش ماشي شي حاجة اللي واجدة وجات علقاتها، راه هي اللي صوباتهم بيديها. وكلهم البنات غادي هابطة السلته حتى لتحت، كاين ديال الكروشي وكاين الراندا. بحال دابا هذا البنات راه بالكروشي، شوفوا لي الخدمة ديالهم كيفاش دايرة، غادا كلها هابطة. سكرينيو شوفوا، والكميمات هذا البنات راه غادا بالكروشي، وكاين الموديل اللي غادي بالراندا، غنوريكم اللوان اللي فيهم. والثمن البنات 180 درهم. سارعوا، شوف تبارك الله راه كلوش والثوب طايح وما كتشربش. سكرينيو اللوينات، شوفوا لي ما شاء الله هذا اللون هذا. شوفوا هذا راه كله البنات هابط حتى لتحت في الكروشي، وشوفوا لي هنا كيفاش كيجيو. والكميمات حتى هما بنفس la finition بنات باش غادي يرقب، وجاي الثوب مبرد وطايح، يعني هذه ديال الصيف جلابه مبرده. شوفوا لي اللوينات، سكرينيو اللي عجبكم، واللي بانت لي فيها الراندا غنقول لكم هذا البنات راه بالكروشي، انت واللي بغيتي، كاين الراندا وكاين الكروشي بجوج. شوفوا لي هذا الازرق الملكي البنات، والله العظيم الا في المباشر كيبانوا احسن من الفيديو، وخصوصا عاوتاني كنلبسها لكم، ولكن باش ما نقدرش نلبس لكم كلشي. شوفوا ما شاء الله لوينات غزالين. شوفوا هادشي راه يلاه جا جديد وكيتعلق البنات. شوفوا لي هذا الخضر بهذا ال vert eau حتى هو كيفاش كيجي، هذا كروشي الكميمات والقب. شوفوا لي هذا اللون حتى هو كيفاش كيجي. و les tailles البنات فيهم حتى 33 في الربع، يعني حتى ال double XL وافيه. شوفوا لي اللوان صيفية، شو هذا اللون غزال، الثوب ديالهم زوين ما شاء الله. شوفوا لي الكميمات بالكروشي، وشوفوا ليا ال finition ديال القب، وجاية هابطة كاملة حتى لتحت بحال هكا. فهاد اللون، هاد ال bleu ciel هذا بارد وغير 180 درهم البنات، شي حاجة اللي زوينة وانيقه. شوفوا لي هاد اللون حتى هو، لوينات فنين، وكاين العدد البنات. والمحل البنات راه كاين في حي حسني، اللي بغى بالتقسيط والجملة والتوصيل داخل كازا وخارج كازا مرحبا بكم. ثمن الجملة البنات راه ما ناقصش بزاف، حيت اصلا ثمن التقسيط راه تقريبا هو ثمن الجملة. والحاجة اللي عوض 280 دايرة ليها غير 200 درهم اختي نوال، ويسمحوا لي. شوفوا كي كتجي ما شاء الله، شو عرفتي الحاجة ملي كتلبس عاد كتبان. شوف كتجي غزاله، السليته هابطة والقب والكمام. شفتوا البنات مع اللوينات ما كيبانوش. هذا البنات بالراندا، شفتوا هذا الموديل فيها الراندا البنات، ولكن راه في الخدمة راه كيتشابهوا كيبانوا بحال بحال. والثمن 180 درهم، سكرينيوها. والاوقات البنات ديال العمل من 11 حتى 8، 11 ونص، 11 ونص حتى 8 الليل. ونهار الجمعة البنات ما كيحلوش حتى لورا الصلاة، وال week-end راه تلقاو البنات في المحل ما شاء الله. شوفوا لي هي هذه الجلابه، وندوز لكم دابا. شوفوا لي هادو اللي كتسناو les grandes tailles البنات، شوف ديال الميمات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. اليوم البنات راه كان ديك المرة في الفيديو اللي فات ناس استحسانكم حتى ل 44 في الربع، يعني ما شاء الله 10 XL غتلبسوا. شوفوا لي اللوينات اللي فيها البنات، فيه لوينات فنين. هذا اللي لبسنا راه 35، راه فيه البنات حتى 44، فيه اللوان كيحمقوا. بقى معايا غنوريكم اللونات كاملين، وغنلبس لكم واحد orange عجبني، بقاو معايا. voilà البنات شوفوا هذا اللون عجبني وقلت نلبسوا لكم. شوفوا لي هذا ال orange brique زوينة البنات، شوفوا ما شاء الله. راه ندخل فيهم انا وواحدة اخرى، الدبيديبات اللي ما كتلقاوش قياسكم. شوفوا لي عرفتي البنات باش هذا 44 في الربع بالطرز والراندا وغير 230 درهم، راه استحالة البنات تلقايها، راه 230 درهم الطرزه، ولكن هذا راه كامل مكمول. غتجي غتقيسي وغتدي 3 و4 الوان تبدلي بهم الصيف كامل المناسبات. شوفوا لي كيفاش كيجي هذا، راه منبت البنات فيه العقيق. شوفوا لي هذا اللون بعجاله البنات، نوريكم اللوينات. هذا الكاشيري ما كانش لبس لكم كلشي ما شاء الله. شوفوا كيفاش كيجيو سكرينو اللوينات، كلشي فن البنات. هادو راه كيجيو على شكل كاندور، ها انتم ما فهمش القطعة من هنا. شفتوا هانتوما كيجيو باش بالنسبة للسيدة اللي عندها الدريوعات هذا راه مريح، يعني ما فيش داك القطعة هنايا، كيجي زوين. وهذا المونطيل البنات راه ديما تبارك الله كيدير ضجه وكيعاودوا يجيبوهم ما شاء الله. شوفوا لي الالوان فنين مفتوحين. شوفوا لي هذا الموطاغ فيه الفوشيا وال bleu ciel، وهذا خطير البنات. شوفوا تبارك الله، عرفتي هذا كله لبستو ليكم كي غادي يبان. شوفوا لي هذا الرشمه، هذه هي كتجي الرشمه بال doré والراندا، كتجي simple في هذا الرشيمه في الكتيفات. شوفوا لي ال blanc cassé بهاد الالوان هادو. دابا نبدا نوريكم البنات القفاطن حتى هما الكبار، يعني les tailles الكبار 33 في الربع بالكم، يعني اللي بغات هاد القنيطه راه كتجي هكا، واللي بغات 33 في الربع بالكم. شوفوا ما شاء الله 34 والفوق. هادو البنات راه 34 والفوق بالكم، يعني اللي بغات الكاندوره واللي بغات القفطان. شوفوا لي الرشيمه في الظهر حلوة، وحتى هما البنات غير 230 درهم. هادو اللي 34 والفوق 230 درهم البنات، حيت راكم عارفين زيد الماء زيد الدقيق راه كيكون الثوب زايد. شوفوا تبارك الله هاد اللوين. نتمنى نكون وريتكم كل شيء. هنا البنات كيسالي الفيديو ديالنا، كنشكركم بزاف على المتابعة. انا اكيد يكون عجبوكم هاد اللوينات والشكيلات. الله يحفظكم لينا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. خليت لكم راحة الله، وبسلام عليكم البنات، bye bye.